مساء الخير عليكم، أزول، bonsoir. En tous les cas, يعطيكم صحة pour les messages de sympathie راكم تبعتوا لنا. Vraiment, ça fait plaisir. De tous les pays, hein. Finalement, النهار راهم يشوفوها un peu partout, hein. Jusqu'au Canada. Alors, vraiment, c'est touchant, ça fait plaisir. On ne se rend pas compte هكذاك، بصح en tous les cas, السلام عليكم. Je ne sais pas si on peut avoir un appel tout de suite pour ne pas perdre trop de temps. Oui, allez, allez, oh, voilà, on ne va pas perdre de temps. Allô? الو. Oui, مساء الخير. سلام. وعليكم السلام، شكون معنا؟ معك اسيا من مغنيه. اسيا مغنية، واش راكي اسيا؟ لاباس الحمد لله، انتم كو غايا؟ Ça va. واش نقول لكم، مدام ولا مادموزيل؟ مدام. Madame, Madame Asia, Madame Asia, des enfants? Oui, deux filles. De الله يبارك، ربي يشدهم لك. Elles ont quel âge? وحده عندها 5 سنين ووحده عندها 8 شهور. Oh، غير كيما زادت. عاد كي زادت. الله يبارك، الله يبارك. اللي من تشبه، بابا ولا الماما؟ تشبه لباها. اه، والكبيرة؟ هي الثاني. تاني c'est le papa. Oui. Ah bah c'est bien. شكون اللي راهو في الحبس مدام؟ هذه ولد خالتي. وليد خالتك. ولد خالتي خير الدين. خير الدين، هو صغير مدام؟ عنده 32 ans. 32 ans. Oui. مزوج c'est sûr. متزوج ويبان لي نطلق. طلاق. يبان لي هو كي دخل يبان لي طلقاته المرة تاعه. اه ça y est، ما حملاتش. باينه، parce que هو داروا له 15 ans، بالك زاد فات بزاف. 15 ans de prison. ما 15 ans مسكين. اويو، مالا هي بالك ما حملتش، ما راكيش sûre. على حسب الهضره قالوا طلقت، والله ما على بالي، مانيش sûre. إيه، ما راكيش sûre. واه. واش عندها une fille معاها. عندها une fille. واه. أوه، صغيرة الطفلة هذه؟ البنت تاعه. بنته صغيرة. واه، عندها غير 3 سنين ولا 4 سنين هكا. شفتي كيفاش، وعطالو 15 سنة تاع حبس. 15 عام، واه، affaire crime. ها قتل. دوك هما بهم اربعه. ايه. هي هذا اللي مات، مات كما يقولوا الناس، مات دقه في القلب، ضربوه ب coup de mitraille للقلب. الله يرحمه، الله يرحمه. والله يرحمه ويوسع عليه، هو غير صغير. شحال عنده في عمره هذا اللي توفى؟ 19 عام مسكين. اسمحي لي. عنده 19. هذا ما كان. هذا ما كان مسكين، واه. ودوك هذا ولد خالتي معاه ثلاثه اخرين. ايه. هي كانوا سهرانين. Oui. هذا ولد خالتي عنده كما نقولوا في نهار الشرع تاعه 21 شاهد اللي شهد معاه. ايه. لاخاطش هذا الولد قتل على 4 تاع الصباح، ولد خالتي على حسب الشهود دخل على الوحده، مشى يرقد عند واحد الدار، ما مشاش لدارهم، مشى لواحد الدار. ايه. هي دوك هذا اللي مات غير دقه في القلب، est-ce que في ربعه يقتلوه؟ لا، normalement قتله غير واحد. وما صابوش شكون اللي قتلوه. ما بغى حتى واحد ما بغى يستعرف. اوه، بصح كاين 21 شهود. على حسب ما قال لك 21 شهد مع ولد خالتي وال juge دار اللي بصح à quelle heure وقع ال crime هذا؟ ما الساعة، في الليل، في النهار، في هذا 4 تاع الصباح، قلت لك مع 4 تاع الصباح قتلوه. إيه، تسمى 4، هو مزوج و4 تاع الصباح كان هذا اللي مات؟ لا لا، خو ولد خالتي، واه، 4 تاع الصباح. صحيح، على حسب الشهود قالت لك على وحده مشى مطبل في واحد الدار، حلت لها واحد المراه، قال لها الله يحفظك خالتي عطيني couverture باش نرقد، عطاتها couverture، قالت لك نرقد غير عند الباب تاعها. ايه. ايوا، نهار الشرع تاعه ما مشهدوا معاه وكاع، ما ولد خالتي كان داير 100% باللي يخرج، قال لك mais داروا له 15، قالت لك. بقى يتوغ الارض ما قداتش. بصح مدام، سمحي لي مدام اسيا، j'essaie de comprendre، هو مزوج؟ واه، مزوج. عنده طفله؟ عنده طفله. وما يباتش في دارو؟ راك عارف، كان شارب، بالك ما بغاش يدخل شارب للدار ولا مانيش عارف. ايه، باش ما يدخلش شارب للدار راح حوس شكون يعطي له couverta باش يرقد. واه، كان شارب، شارب، ما بغاش يدخل للدار. ومن بعد تلاقى مع اصحابه ولا؟ هو صاير رقد على الوحده، كانوا معاه عاود زوج خوت، هادو اللي معاه زوج خوت هما راهم في الحبس. زوج ولاد؟ زوج ولاد، هما خوت. يا واحد فيهم عاود على حسب الناس قالت لك على 9 تاع الليل دخل يرقد في دارهم، مسكين هذا غير مظلوم، وواحد اخر صح كان مع ولد خالتي. وهذا الرابع ثاني كان معاهم. هذا هما في الاول بداو جمع الناس هكا اللي هنا في مغنيه، اللي يشربوا، اللي باينين هكا. كاع رفدوهم، ايوا بقوا يخرجوا غير بالواحد غير بالواحد حتى خلاو هادو اربعه. هي 15 عام، 15 عام، كاع داروا لهم كيف كيف. بالك وقعت la bagarre ولا حاجة ولا بالك ضرب ولا كيفاش يقتلوا هذا؟ ما فهمش. والله ما نعرف، قالك على حسب الناس هما هو كان معاهم شاربين، شارب معاهم. ايه، كاع شاربين خلاص، كاع واه، كاع شاربين. شاربين. إيه، تعرف كي يشربوا كي يدوا هذاك الهم وهذاك تاع la drogue كاع ما عباوش بروحهم، كاش واحد راه. ايه، parce que ولات compliquée الحاله، ولات la drogue مخلطه مع الشراب، على بالك. على حسب ما نسمع يقول لك la drogue مع الشراب واعر بزاف. ها واعر بزاف، والله واعر بزاف. هذوك ال cachets تزيد معاهم الشراب، يقول لك الله يستر ويحفظ، تقتل تما كل بوك وما تعباش بروحك. اه oui، هذا شو نقول لك حاجة مدام اسيا، هذا بالك قتل، اللي قتل كان شارب ولا ب la drogue ولا ما كي يشوف بلي عطاولو 15 سنة ما يفهمش، parce que ما كانش في عقلو. اه بصح. شغل بعيد شر عليك، دوك كيما راكي انتيا دوك يقولوا لك البارح واش درتي، عندك 15 يوم، 15 العام تاع الحبس، تقول انا البارح درت، ما درتش، فهمتي كيفاش؟ كيف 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 كيف، هما ما يديروا حوايج وما على بالهمش، قدام الداك يقول لك ماشي انا. وهذا ولد خالتي قلنا لا تمشي عندها، دوكا هي جداتي تمشي عندها بزاف، قالت لها ولدي لا اله الا راك عارف اللي قتل هو، قال لها والله العظيم ما راني عارف، قال لها انا على الوحدة مشيت نرقد، مانيش عارف شكون اللي قتله. ما على بالوش، شرب، واش هذا على بالو؟ واش شربان؟ وعلى حسب ما يقولوا هذا بوي اللي مات. اللي مات باه، قال لك راه عارف شكون اللي قتل. ايه، le père وين على بالو؟ كان معاهم؟ ايوا، ما نعرف، على حسب الهضرة تاع الناس. آه، الهضرة تاع الناس، ما كاش معاهم، هم سهرانين حتى 4 تاع الصباح، الكيف والاخر والشراب ومنا، شكون اللي عارف واش راهم يخدموا؟ ما نعرف، انا نقول نجع ربي هذا اللي لا راه عارف هذا الوالد تاعه ولا هذا اللي قتل يستعرف، ماذا بين زعما يستعرف ويقول انا اللي قتلت، ويخلي هادو ثلاثة اللي راهم غير ضحايا معاه. ايه، parce que كاين ربعه كامل، فيهم ربعه، واحد قتل بصح. واحد قتل وثلاثة راهم غير على الباطل. voilà، وهما parce que كانوا جمعه، كانوا ensemble، و en plus واحد ما على بالو شكون اللي قتل، parce que كانوا خاب كما يقولوا، كانوا شربانين. واه، هذا ولد خالتي راه يحلف يقول لك ما على بالي، مانيش عارف. كان في un monde واحد اخر، كان في عالم واحد اخر، ما على بالوش، كانت كيف، وصح واش راه يقول، ما على بالوش شكون اللي قتل، même pas ما على بالوش ولا هو ولا ماشي هو ولا شكون ولا، c'est grave، c'est grave. ما على بالي، واه. بصح هو دوك راه يحس 15، دوك ما كاش l'alcool، ما كاش la drogue، راه يحس 15 عام تاع حياته. اه، 15 عام بزاف، والله الا بزاف. ضيع كلش، ضيع كلش. بزاف. ضيع كلش، مرته، بنته، حياته، كان بنته، جدتي حتى هي كانت مربيته، حتى هي راها تسوفري موراه، والديه. ووالديه كاش راهم؟ مسكينه خالتي، والله العظيم الا تشوف، و surtout جداتي حنة هي اللي راها زعما تسوفري بزاف بزاف. مسكينه. والله مسكينه كبيرة وتسوفري وتمشي لها حتى البيض. وهي على بالها بلي هو ماشي تاع اللي يقتل. والله الا كاع على بالنا، ونقسم لك بالله والخاتي زعما يشرب ويدير هاد الصوالح، بصح والله العلي العظيم لو كنت تشوفه ما يقدش يشوف فيك face à face بالحشمه، يحشم بزاف. إيه oui، mais الشراب هو ماشي، donc on peut pas، هو on peut pas le condamner هو، parce que الشراب اللي يديسيدي، الشراب، la drogue اللي ديسيدي. هذه اللي تشوفي عن بالك ولاد فاميليا راهم في الحبس، بصح la drogue les a esquintés، la drogue les a esquintés. La preuve يحشم، ما حبش يدخل للدار بالشارب هكذاك. والله لا يحشم، والله العظيم ما يقدر يشوف فيك face à face، يحشم بزاف. وانا عارفين بلي ولد خالتي والله ما قتل، بعدا انا متاكدين بلي هو خاطئ. ايه بصح ما غالب، لو كان كما قال لك لو كان في داره مع بنته ومع مرته ما يجيوش يديوه من بلاصته. Bien sûr، bien sûr. وهذاك مسكين اللي توفى، يماه راهي كي المهبوله تاني. والله الا قالت لك كي المهبوله مسكينه، راها ما ربي يعطيها الصبر وصاي. 19 سنه، 19 سنه، مازال ما صغير. غير كيما الحق الدنيا ديما، c'est pour ça que هو il nous fait de la peine، 15 عام تاع حبس، ويمات ضحية هذا اللي راح وما يوليش. ما يوليش مسكينه. هذاك اللي اما حبس راهو مدام؟ راه في البيض، في الشيخ. في البيض. واه عدوه شوية بزاف. وشكون اللي يطلع عليه؟ شهر، كل شهر تمشي حن جداتي، والشهر الاخر تمشي يماه وباه. جداتك تروح حتى البيض؟ والله الا مسكينه تمشي حتى لتما. باش تروح؟ ب machine ولا لا، خطره يديها ولدها، خطره يديها الزوج تاعي، كل خطره وشكون يديها. شحال من السوايع كاين طريق بين مغنيه شحال من الساعة؟ 7 سوايع، 8. 8 سوايع في السياره، العجوزة مسكينه. كانوا يمشوا مع 11 تاع الليل يقلعوا، يوصلوا تما مع 5 تاع الصباح هكا. مساكن مساكن، يسوفريو ورايحين زعما يديروا 15 عام وهما هكذا. رانا مكسرين، كسروا الشرع normalement، بصح مازال ما ردوا عليهم. جع ربي يشرع في اقرب وقت، جع ربي يعاود يخفوا عليهم. ان شاء الله، ان شاء الله. واش تحبي؟ شتي كيفاش؟ هذا نقول هذا اللي الا راه عارف واحد اللي هو قتل، ماذا بينا يستعرف ان شاء الله، بالك بالك يولي يستعرف، بالك بالك يخمم، بالك دوك يولي. غدوه امام الله كي يوقف كيف غادي يدير؟ هذا ولا يبدا يصلي ومنا ويعرف في الدين ومنا يكون يقول انا اللي قتلته، c'est sûr، c'est sûr. ان شاء الله مازال باقي لهم شرع واحد اخر، ونجع ربي يستعرف يقول انا، ويخرجوا هذوك الثلاثة اللي راهم قاعدين معاه باطل. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، وجع ربي يهدي هاد الشباب تاع اليوم، la drogue وهاد الشباب بزاف. راكي شفتي بزاف بزاف، c'est trop، c'est trop. 16 عام تصيبه ياكل كاشيات وتصيبه الشراب وتصيبه صغار يقول لك. يمشي للدار يهرس لمه المواعين، يهرس لها التلفاز، يهرس لها الثلاجه، كاع الصوالح يهرسوهم كي ياكلوا هاد الهم. صح، يولوا في الدار ما واحد ما يحكم فيهم. والله واحد ما يحكم فيهم، والله العظيم لا يجي للدار كل شيء المواعين تاع دارهم يهرسهم. علاش كيما هكا يغبنوا روحهم ويغبنوا الوالدين معاهم؟ علاش؟ وشوفي واش رفدت مرته واش رفدت يماه، واش هذيك اللي بنادم يقول c'est pas possible. والله لا ربي يهديهم بزاف، والله الا بزاف. والله c'est pas possible هكذاك. وديري روحك في بلاصة مرتو تانيت، صح ولا لا؟ لا. والله يحسن عاونها بزاف، 15 سنة وحتى هي صغيره، حتى هي غير صغيره. ايه، même هي صغيره، بس ضيعت، هو ضيع الحياة تاعو، هي ضيعت الحياة تاعها تانيت. الله يجعل ربي هي يفرج عليها. ان شاء الله، ان شاء الله. واش نقول لك مدام اسيا، يعطيك الصحه. الله يسلمك. يسلمك، نجم نهضر مع ولد خالتي بالك. اهضري معاه، بالك هو يسمع فيك، اهضري معاه. وخير الدين، سلام، ربي تكون تسمع فيا. انا بنت خالتك اسيا، ولا بالنا بلي انت خاطيك، ونجعل ربي يفرج عليك. واصبر، شنو نقول لك اخويا، غير صبر وصلي ودير les diplômes، ما تحسش كاع يجي النهار اللي تخرج وتصيب هذاك الديبلوم في يديك. وتهلا في روحك بزاف بزاف، وامك وباك راهم غايه، وحبيبه راها غايه، وكاع رانا غايه، راهم مسلمين عليك كاع، الزوج تاعي، خالتك، كاع رانا مسلمين عليك. وتهلا في روحك بزاف بزاف، والله يهديك ويجعل ربي يفرج عليك في اقرب وقت ان شاء الله. هذا ما نقول. يعطيك صحة، vraiment يعطيك صحة. الله يسلمك، وانت نشكرك بزاف على هذه الحصه، والله الا شابه بزاف. الله يسلمك. نستناوها، بقاش مودين نستناوها. الله يسلمك، ربي يشد لك في ولادك وفي راجلك مدام ويماك، يعطيك الصحة. آيا بسلامة مدام، بسلامة مدام، au revoir، بسلامة. شفتوا كيفاش encore un autre problème. Alors في ربعة، bon، واحد ضحية وثلاثة واحد منهم قتل. Ce qui est sûr، c'est que واحد مات، توفى، الله يرحمه، لا وسع عليه، 19 ans. شوفوا كيفاش comment ça couvre 19 ans، هذا توفى. بلا كي نهضروا عليه نقولوا راه يرحمه، يلزم تخمو على يماه، باباه، خواتاتو، العائلة، يكونوا هبلوا. أما نولو على ال cas هذا تاع اسيا، on va prendre un autre appel باش ما نطولوش على الناس. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك عمي سليم؟ ça va الحمد لله، شكون معنا؟ الله يطول عمرك، معك عمار من بليده. عمار. عمار من بليده. يا خيار الناس. مدينة الورود. En plus بليده la ville des roses، شحال نحبها. على بالي بلي تحبها وغير كيما كنت عندنا. ايه صح والله، غير كيما كنت في بليده. قضية oui مع الشيمي، parce que انا شوية membre في الشيمي. ايه. عمي سليم. ça va، parce que الجمعية هذيك عرضتني. oui. c'était وانت فيك غير الخير و الله يسلمك. les émissions تاعك كاع ملاح. الله يسلمك. وظريف، والله يبارك، والله يبقي يستر عليك ان شاء الله، يبقي يستر على النهار. الله يسلمك اخي، الله. امين يا رب العالمين. عمي سليم، انا الحصة تاعك نشوفها وشنو نترشق لها بزاف، وشنو كاين واحد شي صوالح يا عمي سليم اللي انا نطرح السؤال لروحي، لان الانسان مع روحه قبل ما يشوف للناس ولا نشوفوا هذا الحابسي هذا مسكين ولا société كيفاش راهي، وحنا كيفاش رانا، حنا كيفاش رانا. oui عمار oui. مع رواحنا خلاص، هذيك المحاسبة تاعنا، تحاسب روحك. صح. عند مالينا قبل ما يقضوا، كل واحد يحاسب روحه واش دار في النهار، ماشي حتى دوكا واش راح يدير ولا واش راه معول. صح، وحنا رانا نهضروا غير كيما هضرنا دوك مع وحده مدام اسيا. إيه على le neveu تاعها، شوف. شوف في ثلاث، واحد توفى ضحيه، توفات 19، غير الفم اللي يقولها برك، parce que sinon تخمم على يما ماشي. وفي ثلاثة راهو في الحبس، واحد ما على بالوش شكون اللي قتل، même اللي قتل ما على بالوش بلي قتل، parce que la drogue مخلطه، شربوا la drogue ولا. خلط لهم مخهم. انا عندي هنا في بليده، نسكن في quartier لاباس عليه وزعما غير les chics وهذوما، مش واحد الملاحظه، هنا عندنا lycée قدامنا، ولاو الناس ذراري مساكن يدخلوا لهم الكوكا كولا هذيك ويديروا لهم الكاشيات فيهم، حتى ولاو الناس يسمعوا في الناس هربت له بنته، راحت له وليدو، راح له الاخر. منين ويجي هذا الفيروس؟ هذا الفيروس منين ويجي؟ منين ويجي؟ لازم نعالجوا الامور تاعنا. انا عندي solution، نهضر مع كاع الجزائريين ونهضر كاع مع الناس، عندي solution سهلة و simple. دوزنا عشرية السوداء، وما ادراك ما العشريه السوداء، وما كاينش عندنا هذا المشاكل كاع. ودوكا رانا في بحبوحه والحمد لله، وبلادنا مستقره والامان وكل شيء لاباس، وعندنا مشاكل اللي ما ناش عارفين روحنا وراهم رايحين ولادنا. دوكا بنتي راني نخمم عليها، نحبسها الباك ما لازمش تقرا، ولا نحبسها كاع، ولا نزوجها ذراع، ولا كيفاش ندير لها؟ والله انا تقول vraiment شو اسمح لي، المشكل هذا اللي راك طرحو نتايا كاين بزاف ناس راهم يشوفوا، راك فرحتهم parce que عندهم le même problème، واش ندير؟ عمي سليم، انا نهضر direct. عمي سليم، انا عندي اقتراح، وعندي كما يقول لك la solution وسهلة ولازم يقبلها. يقولوا كانوا نديروا استفتاء شعبي، وعلى بالي و je suis sûr على بالك 200% باللي فوطيو عليه الشعب. نعاودوا نردوا الهيبة تاع الدوله، لازم نعاودوا شت الحكم تاع 96 هذا كي يولي في 2016 pourquoi pas. يرحم بابك، السارق يسرق والبوليس يشوفوا ما يجيبش يرفد الكابوس، ما يجيبش يحبسوه. بصح ممنوع عليه باش يرفد الكابوس على وعلاش ممنوع؟ هو يخليه السارق يقتلو. عمي سليم، دير في بلاصتك في الشرطي عنده الكابوس ومنا يشوف واحد ما يجيبش، وكان يتيري عليه هو اللي يسيب روحه في الحبس، هو اللي يروح للحبس justement. وعلاش ما نديروش هذا القانون هذا؟ وعلاش ما نديروش؟ في les États-Unis كاينه، في كل مضرب كاين، يفوت يحكم احبس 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 ما تحبس، يكريفي لك الروضة ويبليسيك ويديك السبيطار يداويك وتولي عبره. و pourtant عند الكفار، ما بالوك حنايا. انا je suis pour باش يولي الحكم تاع 96 و 97 في 2016 هذا، sinon ما كاينش الردع. شفت parce que عندك الحق واش اكثر، parce que حنا بزاف نهضروا كيما les accidents de la route، la prévention. شوف نهار اللي يحبوا، شوف على بالك كانوا اسمع لي مليح، كانوا يديروا la prévention، يخسروا دراهم في les prospectus، يكتبوا mettez la ceinture de sécurité، pas le portable، يعطيو لك les prospectus ومنا ما مشاتش. كان partout تشوفوا prospectus عنده في يديه و la ceinture ماشي دايرة ويهضر في التليفون ومنا. نهار اللي نحاو la prévention هادي، قال شوف صيب لي دوك واحد يمشي بلا la ceinture، صيب لي واحد برك، انا سييت صيب لي واحد يمشي بلا la ceinture. باش ما يكفيش هذا الشيء. انا كاين حكمك انا اريد، انا مع كل احتراماتي كاين اللي مظلومين. انا عندي واحد الاخ من رواد المسجد جاو هفوه، هذا واسمه سليمة، وهنايا في بومبو العيد، شارع بومبو العيد، وإسام ما شاء الله وحافظ حامل كتاب الله، داوه خدم في la maison Renault، بالك سمعتوا بها هذه القضية اللي حطوها في ال journal وكل شيء. هذا الانسان انا نشهد له امام الله باللي خاطئ وكل شيء، وخاطئ السيد لعب به مع على بالك هذو les concessionnaires هذو ما تخلصش في البنكه و les chèques وخلص espèces وشكاره وكذايا، يعطيو له الدراهم وهو يعطيهم المعلم تاعو اللي فوقو، المعلم تاعو دار détournement تاع دراهم وهرب ولا ما على باليش شكون هو اللي كان في la caisse، فلان بفلان دا معاه، ما نقبضوا هذا والاخر في الانجليز ما على باليش. مساكن les caissiers ربي معاهم. ما عندوش دوما ملي بدا يخدم ومرتو حتزيد بالك اليوم ولا غدوه. ولا غير بزاف، بزاف. والله غير شوف هذو القضايا هذو كاع يتعالجوا تاع الدراهم و détournement والمشاكل، الله لا عمي سليم انت كي نشوفك ملي كنت دراري وانا نشوفك في الاذاعة. oui. ما نسمع من غير حاجة حلوة، la relève تاعكم وين راهي؟ la médecine تجوز نروحوا، انا غير كيما كنت hospitalisé باب الواد، ينحم باباك la relève راني نشوف les anciens يقولوا شحال مازال لك، عام عامين 3 سنين، la relève ما كاينش الرحمة ما على بالوش. السيد شهريته la grève، الدراري ما يقراوش، les médecins ديال la grève، وراك رايح بها خويا، وراك رايح بها Air Algérie. لا relève ça dépend. شوف نقول لك حاجة، انا ماشي parce que راني في، شوف انا راني فرحان. قبيلة كنت نهضر على reporter، دار reporter الزهير هذا. شوف انا là je suis content parce que راني نخدم dans un endroit وين كاين la relève هذيك على les jeunes journalistes، des techniciens، des réalisateurs. والله نحلف لك، انا نحلف والله العظيم، انا كنت كيما نتايا نقول la relève ما كاش ومنا، وراني نشوف. بلي les jeunes هادوما ils sont en train de prendre le dessus. Ils sont en train de prendre le dessus. Mais il y a des domaines où ما نجموش، بصح نعرف هنا par exemple la télévision, il y a des jeunes, et ben بالك ils sont meilleurs que nous، ماشي بالك، c'est sûr, ils sont meilleurs que nous ونتكلوا عليهم. عمي سليم، بيكم انتوما، oui عمي سليم، راني معاك، كاين ما شاء الله، الله يبارك. Oui, je le dis يعني parce que حلفت خلاص، كي حلفت. النهار مع les autres jeunes، انا النهار. Non, meilleur meilleur. Non, mais je suis pas en train de comparer avec les autres chaînes. Toutes les chaînes pour moi c'est bon. انا نهضر على حاجه اللي نشوفها، ما رانيش في les autres chaînes، تسمى راني هنايا واش راني نشوف و je suis pas obligé de le dire. انا راني حر يا اخي، هكذا راني حر انايا، parce que le vois بالك je serai dans une autre chaîne, je vais voir, je vais le dire. انا نهضر، انا je vois on est resté sur des noms de réalisateurs des anciens. راني نشوف هنايا des réalisateurs qui voilà، هذا راني نقول ونقولها، وانا personne واحد ما يسيف عليها باش نقولها. انا راني حر، راني en fin de carrière، en fin de carrière، ما نتكل على حتى واحد انايا. انا واحد كيما تا ولا كيما عمي عمر طايان، راه وليد بلاد ونعرفوه الدنيا، وكاين بزاف كيما توما. انا توما ندير لكم une école اللي يديروا formation، كيفاش هذيك حسن الخلق، كيفاش توصل ال message لبنادم، كيفاش دير له، كيفاش هذيك la politesse اللي عندكم. راني من البكري وانا نشوفكم، mais انا دوكا تخشيني، انا كعمار، انا في عمري 40، عندي trois الله يبارك. عندي deux un garçon et deux filles. الله يبارك، الله يبارك. من دركا وانا نخمم كيفاش ندير المجتمع، ولادي هذوما في المجتمع هذا. اذا كريح مع المراه كذا نقول لها اسمعي، وين نروح نعيشوا؟ ما فهمتش، انا مانيش فاهم. Je sais, mais شوف c'est يشربوا في الكوكا بلا drogue. يا ودي كاين كثر، ما نحبش نخلعك برك، ما نحبش نخلعك برك، كاين كثار، كاين كثار، بالك كاين، mais شوف نقول لك عمار، عمار، بيناتنا نهضروا بيناتنا. قول لي. كيفاش y a pas la curiosité؟ كيفاش انايا نهضر لك واحد les parcs، ما نعطيش الاسم تاع ال parc pour ne pas يعني نفسد ال parc هذا يا اخي هكذا. هاد الاولاد وهاد الطفله هادوما من lycée، ça veut dire كي يقول لك lycée ça veut dire 15، 16. صح. راهم تما يديروا حوايج ما يشعف يا اخي. ما كاش des parents اللي يقول لك tiens، ايا اليوم نديسيدي، انا نديسيدي نروح لل parc هذا نشوف. إبا بالك تشوف بنتها تصيبها ولا وليدها تصيبو، يدخلوا، il faut يدخلوا. يا عمي سليم. Il faut يدخلوا يا ودي. وزاري دارتو وزيرة التربية قالت، امرت المدراء كاع زعما باش 8 5 غلق عليهم الباب. انا عندي صباح كل ما نروح للبيرو هكذا لازمني نروح نسقاوه هنا قدام الدار. عندي قدامي مقابلني primaire وعندي CEM وعندي lycée. نروح نسقاوه في هذه القهوه هكذا مع حبابي ومن بعد نروح للبيرو. هذيك القهوه اللي كنت ندخل ليها 8، 8:02، 8:05، والدراري مازالوا قاعدين. واحد النهار دخلت لي، قلت لهم ما يخرجوا كاع من القهوه، روحوا دخلوا، ماشي 8:05 يغلقوا عليكم. السيد ما على بالوش، المدير غلق. دخلت للمدير نحلل فيه، قال لي ودي جونا تعليمات. قلت له بصح يا شيخ اسمح لي، قلت له تشوف شو المشاكل اللي شنو برا، les agressions، راك تشوف شنو يديروا la drogue. ماشي ولادو. كاع يقول لك l'âge de 15، 16، 16، 16، نقول لك ما تجيش تهضر مع des مناظر كحل، عينيه مزبالين، الوسمو داخل الكوكا، داخل sac à dos، داير هذاك واسمها باش يشرب بها سكيمي في الكلاسه. ورانا رايحين امي سليم؟ ورانا رايحين؟ ولا يقراو ولا ما يقراوش؟ نهضروا مع المحابسي ما كاينش مشكل، المحابسي ربي يطلب له سلاحه، وكاين المظلوم وكاين الظالم وكاين كل واحد كيفاش داير. بصح يا خويا المحابسي الله يطلب سلاحك، ما لازمش بقينا نديروا في واحد السياسه زعما soulager، زعما ننبهوا فيكم، خلاص راكم كبار، بعدوا على طريق العوجه، بعدوا على طريق العوجه. صح والله، merci beaucoup. ما كاينش واحد يخلط في الحرام وينجح، نعلو بليش. وبلادنا راهم يستناو فيها كاع باش نوليو مهبل. باش يهبلوا لنا ولادنا. يا ودي وكان جاو كاملين كيما انت يا نقول لك سي عمار. انا يا عمي سليم نلحق وين نبكي، والله غير نبكي على ولادي ونبكي على الناس اللي نعرف ماليهم باللي الناس ولاد عائلات وتشوفهم ضحايا رايحين هكذاك مساكن، يقول لك بابا ما دارليش بابا. احنا برا، احنا كان بكري كان بابا الله يرحمه كي نخرج برا الزنقة تربي والدار تربي وال école يربي. دوكا الا ولا المعلم يدير la grève، ورانا رايحين نروح نتفاهموا نهضروا ماشي تاع جيله وجاي. Non, bon, donc pour la grève, c'est un autre problème. رانا رايحين عمي سليم، احنا شحال حنزيدوا نعيشوا؟ حنعيشوا قد ما عشنا، ما نعيشوش. شحال ولادنا كيفاش؟ يعطيك الصحة. توقف لها من الامريكان ولا من فرنسا يستعمرونا بلا والو، على بالك. صح. مهابل كاع مدروكين. Oui, tous les. وراه اللي يرد الطريق، وراه اللي يرد الطريق. يا سي عمار. انا suis pour، انا راني pour باش الردع، ما كان والو، ما تقول لي والو خويا. 96 كانت مليحة، 96 الدولة كانت عندها هيبة، كان بوليس يوقف حومه، ما تقول لي والو عمي سليم. وكان البوليس ما يجيش يهضر مع واحد يرحم باباك. انا جبت واحد مش امانه، بسمع هذه تضحك ولا اللي هي وخليوها في الستر. جبت واحد من شامانوف، كنت انا خدمت في شامانوف، كان واحد بوليسي يدير في stop يطلع وين شكون في عفرون، قلت له نحطك في بليده رانا طالعين. قال لي يا خويا البارح صارت لي مشكل، قلت له وشنو غير الخير؟ قال لي يجي واحد بمرسيدس مركب مع البنات ومشاكل jeunes، قال لي والله ما يبان في المرسيدس هذيك. قال لي حبسته، قال لي الاولى القرعة تاع الويسكي فوق الواسمو تاعو عند ال code-barres. قال لي حاجة زوجه ما على بالوش بيا، الوثائق تاع السيارة ما عندوش، permis ما عندوش، 17 في عمره. كي حبسوه قال له باش يديه يعيط لل premier فما باش يديوه ويدير الاجراءات تاعو. قال له معليش عمو دقيقة نعيط لبابا، اسمع مليح عمو سالم. بابا قال له عيط لبابا كل اللي هو نخدم خدمتي الله يسهل عليك. قال له déjà نزل لك فيح بالشراب هذو ولاد من وبنات من وكذا. إبا كي عيط لبابا قال لي الراديو ولا يصوتي فوق الطوموبيل. ما خلو شوف نخلو la profession تاع بابا de côté، à savoir خليوها في الستر كيما قلت انت، خلي هذا بابا. هذيك بابا حبست تما، قلت له شكون بابا؟ قال لي والله ما نعرفو اليوم. قال لي اليوم على باليش. قال لي وليت كي نحبس كش واحد نقول له كاش ما تعيط لبابا ولا ماماك. قال لي لا نضربو بروسي. قال لي بابا نقول له روح. Oui, allô papa tango Charlie, on sait pas. باش نخليوها يعني pour une fois on va sourire في l'émission هذه، صح ولا لا؟ لا يا اخي هكذا. خليها. محرز ال joueur تاعنا في ليستر سيتي راهم meilleur joueur، حكموه بلا permis راهم نحاولوا 6 شهور. شفت كيفاش؟ عمو سليم ورانا رايحين. ورانا رايحين، لازم نهضروا، ماشي قضية في المحابسي ولا كيفاش دخل الحبس، وماشي قضية الوالدين بشكل لا حول ولا قوة راهم يجروا من الخبزة وعلى بالنا. يا سي عمار نقول لك حاجة، انت انسان tellement حلو، رانا درنا كاع الحصة معاك parce que حلو. لا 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 حلو والله بزاف. يا الله يطول عمرك، الله يعطيك الصحة سي عمار، يعطيك الصحة، وسلموا على الناس تاع بليده، يعطيك الصحة. الله يخليك لينا والله يطول لك، الله يسلمك، يعطيك الصحة سي عمار، يعطيك الصحة. الازدهار القناة تاعنا ولازم la vérité نهضروها. انا الحكام راهم يسمعوا فيا، انا كمواطن بسيط مانيش عارف الا نكمل العيش ولا الموت ولا اللي هي. انا لازم النظام على الجميع، لازم مرات لازم الدولة تاعنا هذه لازم نعطيو لها الهبة تاعها. يعطيك الصحة. كان champêtre في وقتكم عمي سليم، كان champêtre ولا كان واحد هكذا تعرفوا commissaire ولا Alger centre complet تخاف منه. شوف قال لك ونختموا بهذا، il faut que force reste à la loi، القوة تبقى القانون. Force reste à la loi. يا سيدي نديروا استفتاء، الشعب راه عيان عمي سليم. دوكا قدامي واقف قدام primaire. اروح والله ونصور لك التصويره هذه، نبعثها لك فيسبوك. راهم خلاو كاع خدمتهم، راهم يستناو في ولادهم، خايفين يسرقوهم ولا. Bien sûr، يعطيك الصحة سي عمار، parce que عندك الحق، كاين بزاف ناس راهم يستناو ما يشعف. يعطيك الصحة عمار. والله يطلق. الله يسلمك، يعطيك الصحة. والله يصبر والديهم عمي سليم، الله يطول لك في عمرك، وان شاء الله يا ربي يا ربي ان شاء الله يلحق هذا ال message، وان شاء الله بلادنا تبقى دائما كل ورده مفتوحه. ان شاء الله. وان شاء الله حتى حاجة ما تقيش بلادنا هذه، البلاد هذه فيها الدم الشهادة. يعطيك الصحة خويا. الله يرحمهم. هذا ما كان نطلبوا، يا ربي يا ربي ان شاء الله اصلح لنا اولادنا، يا ربي يا ربي يا ربي، امين. يعطيك الصحة، بسلامه، au revoir عمار، يعطيك الصحة. Je sais pas si on a le temps de prendre un autre appel. بقانا الوقت؟ مازال عندنا الوقت، وما بقى un appel وصح. قريب درنا الحصة كاملة مع عمار، حلو حلو، انسان طيب، وقال حاجة mais vraiment il a mis le doigt là où il faut. يعني قال لك انا عندي، واش عنده، وليد وطفله ولا معليش، وليد وطفله، حنا ما نديروش فرق بين طفله وولد ولا. قال لك كي يشوف كيفاش هو يدور المجتمع، كي يشوف le comportement تاع بعض ولاد ولا بنات ولا يخاف est-ce que بنتو يخليها تقرا ولا لا لا. Bon، سمحوا لي، on va prendre le dernier appel. الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، شكون معنا؟ معك مجيد قرقع من بجاية. مجيد. نعم. واش راك سي مجيد؟ والله غير الحمد لله، نعم عند ربي. منين مجيد؟ من بجاية. بجاية، خيار الناس، une très très belle région بجاية، وسلموا على الناس تاع بجاية. الله يسلمك. واش راك مجيد، ça va شوية؟ والله غير الحمد لله، كان نمشوا في هذه الارض حيين والصحة والنعمة، الحمد لله. ماجد مزوج؟ نعم. عندك ولادك؟ عندي طفل في عمره عامين وطفله في عمرها 7 شهور. الله يبارك، غير صغار، غير كيما جاو الدنيا، الله يبارك، ربي يشدهم لك. امين ان شاء الله. ربي يشدهم لك. عندك واحد راه في الحبس؟ عندي صديق اعز اصدقاء كما يقولوا. صاحبك؟ صاحبي، اعز اصدقاء. ايه، هو مزوج؟ لا لا، célibataire صغير، يكون في عمره 23 سنة. شحال؟ 23 سنة. 23 سنه، صغير صغير، ايه صغير. إيه، شحال عطاولو حبس؟ عطاولو 7 سنين. انت كي تقول لي 7 سنين هي affaire مخدرات. نعم. اه شفت، انت قلت لي برك 7 سنين، affaire مخدرات و affaire بيع وشراء. والله المسكين هذا كان كما يقولوا راح يتنفس شويه، هو مقي. بصح انت شو شو سي مجيد، اسمح لي، بصح انت بديت بمسكين يا اخي هكذا. كما يقولوا لك. بديت بمسكين. Parce que نعبد لي نعاشرو، نعبد لي ندخل دارهم، نعبد لي ما على باليش انا شنو نقول لك انايا. ايه، parce que على بالك مخلطه كيفاش، صح. لا. ايه، واش قلت؟ ما خلطه ما والو، هو ما خلطه ما والو، هذا كيفاش القصه. كيش صرات له؟ عنده مقنين. مقنين؟ مقنين. ايه. يحب يديه اسمه مضرب espace vert، espace vert خلوي كما نقولوا. باش يشم الهواء. صح. بصح الهواء تاع الصح، ماشي الهواء الاخر، ايه. ايه، هذيك البلاصة راهي minée فيها المخدرات، ما على بالوش. اوه. ايه، هذيك البلاصة كانت فيها المخدرات وما على بالوش. تنوض مخدرات ولا راهي تنوض تما في البلاصة هذيك ولا؟ لا، خباوها تما، شي عباد خباوها تما. اه، خباوها. ايه، خباوها تما، تسمى هادو العباد يبيعوا بالتخبيه. صح، يخبيوها تما، يبيعوا صح. صح، يروحوا لبعيد يجيبوا شاري، هذيك بلاصة تلقاها تما. وهو جا يزعبل بالزوج تاعو. Voilà، جا الزوج تاعو، ريحوا بيناتهم واحد يا ربي واحد 500 الف هو والزوج، ومن بعد كاينه شجره قديمة طاحت. فهمتني، هذيك الشجرة كانت معمره من تحت. هو ريح تما. كي ريح تما سيدي عنده واحد الساعة تقريبا، جات الدولة كما نقولوا حنايا. جات الدولة شداتو، السلام عليكم، شداتو قالت له شدنا، قال انا مع المريح. قالوا كيفاش مع المريح؟ قالوا جينا appel direct للبلاصه هذه. هيا بيفتشوا لها الحالة، جبدوا له كما يقولوا بلاكه ولا شنو هي بلاكه هذيك ولا. السيد الدواء. يا والبلاصه هذيك معروفة اللي فيها الشراء. ما بالوش وخاطيه، هو غير ما داوه mandat dépôt. توفى خوه كبير عليه. الحمد لله عندنا كما يقولوا الشفقة شوية في الحكومة، فجابوه حضر الجنازة تاع خوه وعاود رجع، حكموا عليه 7 سنين واستقبلهم وقال لا غالب كتبت عليا هكذا. حضر هذيك voilà، يلزم تقول لها هذه بلي حضر الجنازة تاع خوه. حضر الجنازة تاع خوه وهو mandat dépôt شتو كما يقولوا كسر الشرع، بعثها للجزائر ونستناو. وسبعة سبعة ستة 7 سنين. 7 سنين ليش 7 سنين؟ بصح واش فاهم l'affaire هادي شغل درتو cassation؟ affaire مجهولة كما يقولوا، مجهولة، مول الشيء مجهول. بصح سنة شكون اللي عنده intérêt باش يشريها له؟ ما كاش والو، هذا شغل هو وزاوج شغل غير نقول لك هذو العباد لم يحوسوا عليهم الدولة، هم اسمها اونيكوت. ايه parce que كاين الناس راهم يديروا المخدرات تما يخبيوها. صح، هذو لم يحطوا تما كانوا اونيكوت، سامي زعما شنو اونيكوت؟ ما على باليش. زعما شغل الهاتف تاعهم راهم يسمعوهم. ايه كانوا يسمعوهم. ايه ومن بعد سمع على بالهم عيطوا قالوا له في البلاصة الفلانية تلقاها تم، واجدة تم. هذاك الشاري مازال ما جاش، او جاي في الطريق باش يريكيبيريها. ايه فهمت كيفاش؟ هي قصة. السيد لقى واحد قال له انت هو الشاري، روح لهنا. oui طاح. انت هو الشاري ولا تخدم معاهم، عاود فيها صراحة مسكين. على هذاك اللي قلت مسكين في الاول. ايه واش والله غير الحالة لا هم فيها، اقسم بالله والله ما تصدق عقلك كاع. ورانا رايحين بدل المخدرات هذه، ورانا رايحين. معمرة كون ما نتفرج الحصة تاعكم نسمع غير المخدرات. لا بخير قلت لي 7 سنين قلت لك مخدرات. ايوا. ما نعرف انايا منين راهي تجي. يصبر شوية اخويا. ما حبس راهو. هاو في بجاية في كيما نقولوا حبسها هذوك الشدد واضحين، وين فيهم تربيه فيهم يدير ديبلوم يدير stage ان شاء الله يقرا. وزوج هذاك وين راهو؟ الزوج خلاه دارهم. واش تحب؟ حنا نضحكوا نبكيو، والله غير نضحكوا نبكيو. كي خمم عليه حبيت نبكي، كي خمم على الزواج حبيت نضحك. والله لا والله راني ضحكتك وقيله. راني كي هضرت على الزواج راك ضحكت. ايه parce que شغل انت اللي سمعني اللي حنين اكثر. والله العظيم قال لك حب يدي زواج يروح يشم الهواء يشم الحبس. شفت كيفاش؟ والله بنادم دوق بنادم كي يخرج بزاوش ما يعرفش ولا يولي في الدار ولا ما يوليش. زاوش ولا بصح هو ما ولاش ولا لدارو. ايه voilà زاوش ولا. يعطيك الصحة. أنا نتمنى المجتمع هذا ولا غير يتبدل شوية، نتمنى. oui والله. ينقصوا شوية هذو اللي يديروا في المخدرات، لم يديروا السم لخوتنا ويديروا والله. يا ما هاد المخدرات هذوما والله يقتلونا. Ils nous ont empoisonné l'esprit, nous ont ولا بنادم قبيله تهضر قال لك وليت نخاف كاع ولادي ما على باليش راني يخاف ما يحبش ولادو يكبروا خاف يكبروا يبقاو bébés كاع يقول لك يكبروا المشاكل معاهم. يعطيك الصحه parce qu'on est pris par le temps يا سي مجيد قعدنا بزاف مع عمار اللي نسلموا عليه بزاف بزاف. عمار coucou voilà مجيد يعطيك الصحه وسلم على الناس تاع بجايه كاع الناس تاع بجايه. ان شاء الله يسمعني ان شاء الله يسمعني اخ رياض ثاني هذا صديقي. اهضر معاه اهضر معاه اهضر معاه. اخويا رياض ما نجي نهضروا بالعربيه على ما يتفهم هي قبيليه تفهم قبيليه. اهضر له بالقبيليه. يفهم هو ثاني تبسي قبيلي تبسي قبيلي. صح. فهمت اخ رياض خويا واش نقول لك ربي يصبر لك في وقتك هذو على بالي 7 سنين راحوا في حياتك واعره بزاف واعره بزاف. ومن جهه داركم يماك خاوتك ما تخممش راهم كي خاوتنا يماك والله غير راهي كي يما ما تخممش كاع هذيك انا نقضوا لها نجيبوا لها انا نبعث لك معاك شي حوايج يا خويا رياض واش نقول لك ربي يعاونك و profiter كاش ديبلوم تما profiter. يعطيك الصحة سي مجيد يعطيك الصحة. عندك خويا. هيا بسلامة au revoir بسلامة. بسلامة صح. Alors c'était le dernier appel je pense. Oui voilà. يعطيكم الصحة واللي سهرتوا معنا ونتلاقاو غدوة إن شاء الله. هيا تصبحوا بخير إن شاء الله. Au revoir.